عندنا مسابقة، حاسال لين اللي هي زوجة معتصم ومعتصم، كل واحد حاساله 11 سؤال، السؤال 7 ثواني، ما جاوب راحت عليك. okay ماشي، كلها فيها سرعة بديهة. شو بربح؟ ما ولا بتربح ما حبتي معتصم، يلا. أول 3 أشياء بتفعلها لما تصحوا من النوم؟ بشرب نسكافيه، بشيك على الموبايل، وبغسل. حلو. لين، 3 أشياء بتتمني إنك تمتلكيها وما عندك إياها هلأ؟ هلأ؟ صبر. في حلم بس ما فيني أقول لك إياه. قولي. ما بقدر أقول لك إياه. ليه؟ سر؟ طيب الثالثة؟ كن مع بابا. طيب خلص الوقت. طيب ما بنلحق، إذا خلص جاوبت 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 جاوبت. معتصم، 3 أشياء تضع دائما بجيوبك. الموبايل، ال ID، ومفتاح السيارة. حلو، شايف واثق بيجاوب بسرعة. لين، 3 كلمات بتستعمليها كثير، بتحكيها كثير. شو قصدك؟ عفوا. عفوا بكره. وما حزرت. ما حزرت. كويس. معتصم، 3 أشياء ما لازم تعملها أثناء التمثيل. هي الشفايف، برمش كثير، ما بحب، ما بعملها، بأشر بإيدي. طيب لين، 3 أغاني بتغنيها لحالك. شو واثق بحاله، وانساي، وشو هيدي أنا وساندرا من ضمن. ما دخلك فيه لحاله، ما دخله هون، هو متصرف. خلص راحت. شو هي أول وحدة قلتي لي؟ شو واثق بحاله. لا لا دقيقة دقيقة، شو كانت الأغنية؟ هلا صح. يا بتفكر يا بتحس كده. طيب أول وحدة شو هي؟ شو واثق بحاله. سمعيني إياها لشو؟ ما فيني، صوتي ما حلو. مو ما حدا قال لي غني. سمعيني إياها شو هي بس. ما بقدر. ما قلت لي غني، واحدة من الاثنين. شو واثق بحاله، شو قلبه قوي. خلص. لا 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 ما خلصت. صوتي ما حلو. كمليها. ما بدي. قلبي. ايه طب غني معي يلا. ما والله ما حافظها، والله لو حافظها غنيت معك. يلا غني. وقلبي من جماله دايب مستوي. قوم عندها، قوم عندها، قوم عندها، انت عندها هيك عبط لنا اياها ويلا سمعونا. بس يلا. واثق بحاله وشو قلبه قوي. صرتي تعرفي تغني هلا. وقلبي من جماله دايب مستوي. صارت كانت قصة أعجب. صارت. صوتنا ما يا ساندرا. يلا محلك. يلا. معتصم، آخر 3 مشاهير قمت بمراسلتهم. آخر 3 مشاهير قمت بمراسلتهم: باسم ياخر، طلال. خلاص. 3 ألقاب زوجك بدلعك فيهم. لولو وحفرتوش. حفرتوش؟ ولولية. حفرتوش؟ ايه انا يوميا عندي، انا لبنتي بسلخها 100 اسم ما اختلفنا، بس حفرتوش؟ ايه بيشبهوا. طيب دورك. 3 أشياء بتقوم فيها بالسيارة. 3 أشياء بقوم فيها بالسيارة: بتفرج على المراية اليمين، بتفرج على المراية اليسار، بتفرج على المراية اللي فوق. نعم، واللي قالت لك عليه ما بيصير تحكي على الهواء، ما حدا لازم يعرف انه الزلمة. بعمل له إشارة. بعرف مبين. طيب بس بدك تجاوبي. ايه على حسب. 3 فنانين ندمتي على معرفتهم شخصيا. ولا حدا. شو قولي انت انت قولي. ولا حدا، لانه ما في حدا. ما تعرفتي على حدا شخصيا؟ لا تعرفت بس ما ندمت. والله خلص الوقت. طيب 3 أسماء مرتك بتدلعك فيهم. baby، بوبو، عصوم. بوبو، بوبو اكثر. بوبو بوبو. طيب بوبو الصغير. لين، 3 مشاهير تتمني الالتقاء فيهم بالعالم كله. مشاهير بتمنى الالتقاء. ايه تشوفيهم تقعدي معهم. أنجلينا جولي كثير بحبها، ونيكول كيدمان كثير بحبها. خلاص عم تفكري كثير لانك بتاخذي وقت. لا ما حتتقابل. خلاص. طيب معتصم، 3 مشاهير تربيت وانت بتتابعهم. آل باتشينو، روبرت دينيرو. آل باتشينو، روبرت دينيرو، توم هانكس. حلو. شو احلى فيلم لتوم هانكس؟ Catch Me، Cast Away؟ لا مو Cast Away، الثاني، فورست جامب. فورست جامب. شو كان اسمه هذا البطل الطابة اللي شو كان ويلسون؟ ويلسون، ويلسون. طيب 7. لين، 3 عيوب فيكي عرفناهم: ملولة، وشو كمان؟ ما عندي صبر. ما عندك مزاجية. طيب 3 عيوب فيك. مزاجي، غير اجتماعي، عصبي. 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 لين، 3 كلمات بتصفي فيهم معتصم، 3 كلمات. طيب. طيب. طيوب، حساس كثير. هلا طيب غير طيوب؟ يعني حساس كثير. خلص انتهى. ثلاث كلمات وصفيهم لين. بسرعة. اي طبعا عم يجاوب هو. لين جدعة. جدعة. طيبة كثير وروحها مرحة. طيب لين، ثلاث امور تتمني لو كانت بمعتصم. لو كان اكثر شوي اجتماعي، يعني مثلي هيك يعني بال اجتماعي. ايه ايه, إيه شو كمان؟ هذا الوجه انا وياه. صح. لو كان كمان شوي باله اطول بالحياة. مو زمر، ليش عم بتجاوبي؟ يعني ما بعرف، حسيت انه عم تطلع فيني، فاحتراما للسؤال بدي جاوب بس. طيب okay. ثلاث امور بتجعلك تتاخر عن موعدك. لين. لين، النوم، انه يفضى موبايلي الشحن. حلو. يصير ما عاد اعرف وين المكان او شيء او كذا. طيب سألتك ثلاث كلمات بتستعمليها بكثرة؟ صحيح. سألتك إياها. طيب ثلاث شغلات بتتمني لو فعلا ما كانوا موجودين في الحياة. الظلم، الأطفال المشردين بشوارع هدول ما بقدر، وكثير بكره إنه في ضعف أو هيك استهانة بالمرأة بالوطن العربي. هي عارفة عم تجاوب ما شاء الله عليها. آخر سؤال، ثلاث فنانين ما بتحب تشتغل معهم. باص. أنا بقول لك. قولي. واحد. طيب. باص. خلص. طيب.